الرحمن الرحيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها النبي يا أيها النبي إذا طلقتم النساء إذا طلقتم النساء طلقنا إذا طلقتم النساء إذا طلقتم النساء طلقوا فطلقوهن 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 لعدتهن لعدتهن وأحصوا العدة وآتوا العدة واتقوا الله واتقوا الله ربكم لا تخرجوهن من بيوتهن ولا يخرجن إلا أن يأتين بفاحشة مبينة وتلك حدود الله ومن يتعد حدود الله فقد ظلم نفسه لا تدري لعل الله يحدث بعد ذلك أمرا ما شاء